كامل، بس روح تسكن بي. تفضل، شو تريد؟ تريد فلوس؟ تريد فلوس؟ شو تريد؟ من المختصر شو رايك؟ انت ابد ما تبكي؟ انت ابد ما تبكي؟ ما شاء الله، حكينا 50 نكتة وقاعد تضحك. زين، 1 زائد 1 ايش قد؟ هو يعني 1 زائد 1، هذا 1 يعني هذا 1، حط عليه 1 ايش قد صار؟ صارت 1. اذن ايش قد؟ 1 شنو وشنو؟ 14. اخلي سنونه توقع بالقاع. حتى قام يشتني كذا لك بابا. زين، سؤال بسيط كلش سهل. 0 زائد 0 ايش قد؟ انا هاي 900 تكمل. لك يسلفه 900 دينار. لك بابا 0 0 زائد 0 ايش قد؟ صمتين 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 صمتين. زين اقول لك، انت ليش دائما هيجي؟ دائما تضوج الناس 24 ساعة بس تضحك. بس لا تضحك، بس لا تضحك. انت ليش دائما تضحك؟ بس قل ابي افتهمه من عندك. هذا صار لك مو من اول ما بديت، من اول ما انولدت جابوك حتى تضحك. شنو السبب ضحكتك؟ ها؟ شنو راح يخلص ابو شاطومه؟ لك بابا ابو صدومه. شو تريد هسه؟ فضلي. تريد تضحك؟ تريد تضحك؟